الممثل الأخطر في العالم فضح القوى العالمية والجماعات والمنظمات السرية ومخططاتهم العالمية، وأصبح عدو إسرائيل والصهيونية الأول، فأصبح مستهدفا مكروها من هذه الجماعة الخطرة التي تحكم العالم. على مدار 12 عاما أصبح أسطورة تركيا وأسطورة الشرق الأوسط، فهو الممثل الأعلى أجرا في الشرق الأوسط كله، ومسلسله وادي الذئاب حقق نجاحا باهرا يضاهي نجاحات المسلسلات العالمية. الأسطورة الذي واجه الدول العظمى وفضحهم كادت أن تدمره امرأة، إنه أسطورة تركيا الأولى مراد علمدار، أو محمد نجاتي ششماز نجم مسلسل وادي الذئاب. فتى بسيط من محافظة أزيغ التركية، حافظ للقرآن من عائلة متدينة أصرت على تعليمه أصول الدين وحفظ القرآن الكريم. ذهب لأمريكا للدراسة وتخرج وعمل بالسياحة، وبعد تفجير 11 من سبتمبر عانى كثيرا مع ملايين المسلمين بسبب ديانتهم، فقد كان مراد والذي يدعى بمحمد ويعتز باسمه الحقيقي جدا محل اضطهاد من الأمريكان بسبب ديانته واسمه، ليقرر العودة لتركيا ومحاولة لتأسيس شركة تأمين مع إخوته. في إحدى المرات بينما كان يتناول الطعام في مطعم شاهده المخرج عثمان صناف، فأتى إليه وعرض عليه بطولة لمسلسل بوليسي، اللحظة التي غيرت حياة مراد والمخرج للأبد. بدأ مسلسل وادي الذئاب الذي يدور حول الدول العميقة والمافيا والمنظمات السرية في تركيا والعالم أجمع. فتى يتم تجنيده ووضعه وسط المنظمات السرية ليفتحهم ويدمرهم. حقق المسلسل نجاحا مبهرا عالميا مذويا، فأصبح المسلسل رقم 1 في الشرق الأوسط، بل إنه تجاوز الحدود وأصبح الملايين في أوروبا وآسيا يشاهدوه. أحدث المسلسل صدى مدويا بسبب فضح المنظمات السرية مثل الماسونية وفرسان الهيكل، وكيف تسيطر الشركات ورجال الأعمال على كل شيء نتخيله من إعلام واقتصاد وسياسة، كمنظمة EGT السرية والتي تقوم بتنفيذ عمليات الاغتيال السرية المرعبة، أو بفيلمه وحلقاته عن فلسطين وإسرائيل، والتي أزعجت إسرائيل بشدة لدرجة اعتراض الصحف الإسرائيلية ونواب البرلمان الذين طالبوا بوقف عرض المسلسل واعتذار صناعه. على مدار 12 عاما و10 أجزاء عرف فيها السياسة العالمية من الشرق للغرب، وفضح المؤامرات ضد المسلمين والعرب، حتى أن حياته أصبحت مهددة، كادت أن تدمره امرأة.